شنو اني بنت شلون خطفتني؟ تستاهلين، كم مرة قلت لك قومي وما قمتي. ابوك راح جاب الصبغ واجا وانتي بعدك نايمة. مو قلت لك قومي؟ يلا تريقي وخلصي، يلا حتى تروحي له بساعة، ترى صاير عصبي واسع يعيط عليك وحتى ما يخليك تتريقين. يعني ماكو بالبيت غيري، بس اني موجودة بالبيت. شنو اني ولد لو بديه ما يصبغ ميزو وياه؟ شعلي يعني بالصبغ؟ اصلا ما اعرف اصبغ. ميزو خطية مريض فد مرة وظهره اللي يوجع ما يقدر، وبعدين هو قصير، انت طويلة تنوشين احسن من عنده. ها شنو هالحجة هاي؟ يعني لان اني طويلة كل شي لازم تذبوا براسي؟ يعني شلون ابتليت على عمري صرت طويلة؟ وبعدين كل شي ما بيه، هو يسوي نفسه مريض حتى لا يشتغل، بس انا اعلمه. يلا سوي ليش ريوق. لا ما اريد، سديتوا نفسي اشرب coffee. وش نمنا؟ وين صرت موتي صيح يا معودة؟ تعالي فضيها عاد، والله coffee دي شوف ضيق واحد يقعد بالشمس. خب حظي، هشون بلوها؟ يعني هسه انا وين انطوج؟ وين اروح؟ وش اسوي؟ بس شوي اقدر. من اشتعلت صفحتك وصفحة ابوك، ايش تشوفين؟ ما تشوفيني انا واقف قدامك؟ شلون صبغت دشداشتي؟ يعني قلت شو صبغي حالك او صبغ دشداشتي؟ ها شبيك بابا؟ اش مدريني اذا هي لون دشداشتك بلون الحائط، ما انتبهت. ما انتبهتي لو تقصدتي تسويها؟ اعرفك من دقات الناقصة انت، اعرفك اذا ما تسوين مصيبة تموتين، احكي اعترفي. ها شبيك بابا؟ شو اعترف؟ شنو احنا بمركز الشرطة؟ يلا عود اجيب لك غير هسه صار، ايش دعوة؟ ليش هالعصبية؟ منين تجيبي لي بعد؟ من قبلاتك؟ شبيك بابا؟ نسيت اني ما عندي قمل؟ ترى اعصابي فارت، وخري من يمي نمنم، روحي من يمي. يما يما انا جوعانة مت من الجوع، شو وقت يصير الغدا؟ ترى راح اموت. شنو الغدا؟ طبعا هاي ما يتريق هيك يصير بي. كم مرة قلت لك تريقي تريقي ما يصير. يما هسه مو وقت نتعاتب، شنو الغدا؟ تمن وبامية. شو وقت اكل؟ والله مت من الجوع. يما اريد ثريد، كثري من الثريد وبي لحم لو لا خلي لي هبرة لحم كبيرة. حبابة يما استعجلي، كرش الصغير لا يتحمل، راح اموت من الجوع. حبابة يما بساع صبيلي، راح انتهي، راح اموت من الجوع. اشوف هاي مصيبة دبي اللي خابصينا بيها، كل ما افتح التليفون مصيبة دبي مصيبة دبي. بالله خل اشوف هاي شنو هاي بالله. اي وهسه جهزت مصيبة دبي مالتها، راح اخليها تقريبا ساعة ساعتين بالثلاجة واطلعها حتى تجمد وتصير جاهزة للاكل. يمي. هلا هلا بحلا نمنم، مبينة تخبل طالعة، خل اشوفها بالله جمدت لو بعدها. عزل عزاش نمنم خربت، ها شلون راح اسوي؟ امي اذا تعرف خلصت المواد كلها عليها وما صارت، ها شلون مصيبة؟ ايش راح اسوي يا امي؟ الله يرحمك يا نمنم، كنتي خوش طباخة. يما كل مرة تقولي لي هيك وتسويها، شو تسوي بالمطبخ؟ قلب قلب، شو تسوي بيدي؟ كلها تغسليها المواعين. اليوم قطة وراك وراك، وين تروحي مني؟ وين؟ ها شبيك يما؟ ساعديني وجهك، يعني كيفك؟ تعالي فهميني شو مالك، كيفك اعصابك؟ ساعديني ما بيها حلب ومركض وراك يا معودة، ساعديني ادعي فيها. وش يما يوم.